الخوت، خص هاجر ياك، هاد الاستاذة ديال التكوين المهني اللي كتقري فيه الفرنسي، الله يرحمها في هاد النهار، كيفاش ماتت؟ راه ما تدخلش لك العقل اصاحبي. واش باقي في المغرب كاين هاد الشيء؟ واش الدريه بقات كتقاتل تشدت الباك ديالها وقرات وان شاء ومنين عيطوا ليها تجي تقري استاذه فرحات، سيده باقي صغيرة يا باش تبني مستقبلها وكل شيء. جا برهوش يا كتقري كيدير المشاكل، كتقول له سير بحالك سير بحالك، مع ذلك كتبقى باقي دير مشاكل. تلاقى بنمرتها، بدا كيكتب ليها عجبتيني ما عجبتيني، بغيتك ما بغيتك، حاجات عنده بينها وبينه. قالت ليه خويا ميك عليا رانا كبر منك، وهداك الشيء مع الاستاذة والتلميذ راه ما يمكنش. لو البنت بعقلها اما كانت تمشي دير البوليس وشي لعبه ولا هكا وصداع، هو ما وقفش، بقى باقي كيصدع بنوامر اخرين، تبلوكي نوامر اخرين. مشات قالتها للمدير وهكا صدقوا نقلوه للقسم اخر فيه استاذ، ومع ذلك باقي السيد تابعها، السيد تابعها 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 حتى غادي في الزنقة هو يتبعها. صافي ملي طلع ليه هو الدم، قال لك هز حديده وتبعها من اللور وضربها سبعة ضربات على الراس حتى السيدة اغمى عليها. حتى ملي كتشوفوا هذاك الفيديو كتنوض وكطيح، ما عتقها حد. ملي مشات للسبيطار طاحت في غيبوبة 15 يوم وهي توفى، القلب حتى هو قرب يسكت ليها وشدو. هذا الفيلم مالو؟ علاش داير هكا؟ واش التربيه؟ واش العقليه؟ واش بنادم؟ هادي مسكينه قرات، ما دارت حتى حاجة خايبة في حياتها، مربيه، ماشي سلقوطه ما والو، ما حتى حاجة باش نقولوا راه طريق الليل ولا طريق الشراب ولا هكا هو اللي طرا ليها هادشي. كتمشي لقرايتها وترجع، واللي كنقولوا في الاخر ربي بغاها، هو اللي عطاها، هو اللي جابها، هو اللي يديها، والله يرحمها في هاد النهار. وخوتي هذاك علاش كنقول لكم هاد البلاد ديال اوروبا هذاك الشيء باش زوينة بالامان. السلام عليكم.